كيف تتحرك جامعة قناة السويس نحو المستقبل؟ وما هي التحديات؟ الجامعة الأهلية، تطوراتها وإنجازاتها. الطالب في قلب الاهتمام وأولويات المرحلة القادمة. توسعات ضخمة ومشروعات جديدة تخدم أبناء إقليم القناة وسيناء. ماذا عن التعاون مع الجامعات المصرية والدولية؟ وما هي رؤية الدولة للتعليم العالي وكيف تترجم على أرض الواقع؟ ملفات مهمة وأسئلة تنتظر إجابات مع الأستاذ الدكتور ناصر مندور رئيس جامعة قناة السويس في ضيافة الإعلامية سحر البك في برنامج القناة اليوم. مشاهدينا الكرام، النجاح لا يأتي صدفة، بل هو نتيجة للعمل الجاد والجهد المتواصل والتفاني في تحقيق الأهداف. النجاح لا يأتي صدفة أو حظ، بل هو حصيلة مثابرة وتخطيط وتنفيذ دقيق. ويساهم التحقيق الجيد في تحقيق الأهداف أو في توجيه الجهود لتحقيق الأهداف والإنجازات. ولا يأتي هذا النجاح إلا بروح التعاون والعمل كفريق واحد. يسعدنا أن يكون معنا اليوم أحد الرموز التي سعت لتحقيق الأهداف وأيضا عملت على وعملت على النهوض بالتعليم العالي والبحث العلمي. في ضيافة القناة اليوم معالي الأستاذ الدكتور ناصر مندور رئيس جامعة قناة السويس. بنرحب بك يا فندم. أهلا أستاذ سحر. أهلا بحضرتك. في الحقيقة احنا معانا عدد من الملفات هنفتحها مع حضرتك. أهلا وسهلا. ويعني ويسع صدرك لهذه الملفات. تحت أمرك. بداية دكتور ناصر، عايزين نعرف من حضرتك نبذة عن جامعة قناة السويس، تاريخها، نشأتها، أهم ما يميز جامعة قناة السويس عن غيرها من الجامعات الإقليمية. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. كل سنة وحضرتك طيبة. وحضرتك طيب وبخير. بمناسبة ثورة 30 يونيو وبمناسبة ثورة يوليو المجيدة. أيوة. إن شاء الله تكون كلها أيام مباركة يا رب. وأيام سعيدة إن شاء الله على الشعب المصري. وبرحب بيك وبكل مشاهدينك الكرام. القناة الرابعة العظيمة العريقة، صوت منطقة القناة وسينا كلها. يخليك يا فندم، شهادة أنا أعتز بيها. لا طبعا ده حقكم يا أستاذ سحر. جامعة قناة السويس يعني خلاص احنا السنة الجاية هنحتفل ب50 سنة عطاء و50 سنة من إنجازات الجامعة، من كل رؤساء الجامعة وأساتذتها وعمالها وموظفيها وطلابها وخريجينها اللي ساهموا في بناء الدولة المصرية الحديثة. بقول لكل المجتمع الجامعي في جامعة قناة السويس، حتى بالجامعات اللي انفصلت عننا، كل سنة وانتم طيبين ويوبيل ذهبي إن شاء الله سعيد على كل منتسبي جامعة قناة السويس. جامعة قناة السويس أنشئت سنة 76 بقرار من السيد الرئيس الراحل أنور السادات، كنوع من التعبير عن الوفاء لشعب القناة العظيم، ومساهمة من الدولة المصرية في إعادة الإعمار وتعويض أبناء هذا الإقليم الشجاع العظيم الباسل بتحملهم ويلات الحروب في المنطقة لفترات طويلة، وتحملهم حرب الاستنزاف 67 والاستنزاف، ثم حرب أكتوبر المجيدة والانتصار العظيم. فطبعا إنشاء الجامعة 76 بدأت الدراسة فيها ب3 كليات، كانت عبارة عن كلية التربية وكلية الزراعة وكلية العلوم، دول في الكامبس بتاع الإسماعيلية. كان معاهم كمان كلية البترول، بترول التعدين في السويس، هندسة البترول والتعدين في السويس.
يبقى كده 4، وكان معاهم كليتين عباره عن معهدين عالي، عباره عن معهد الهندسه اللي كان في بورسعيد، فانشئ فيه كليه تغير مسماها لكليه الهندسه، وكليه، واعتقد معهد برضو عباره عن الاداره والاعمال حاجه زي كده، في انشئ لكليه التجاره بورسعيد. كليه التجاره دي كانت النواة الحقيقيه في بدايه نشاه الجامعه. انضم لهم بعد كده على طول كليه الطب وكليه التجاره وكليه الطب البيطري، وبعد كده توالت الكليات بالفروع المختلفة حتى وصلنا في توجه الدولة المصرية سنة 2010 بانفصال فرع بورسعيد ليصبح جامعة مستقلة تخدم محافظة بورسعيد وتحمل اسم جامعة بورسعيد. ثم في 2012 انفصلت جامعة السويس، فرع السويس ليصبح جامعة السويس جامعة مستقلة. ثم في 2016 انفصلت جامعة الفرع العريش بكلياته المختلفة ومعاهده يصبح جامعة العريش. لكن تظل جامعة قناة السويس هي الأم. طبعا هي الأم، هي الجامعة الأكبر في الإقليم الشرقي كله. ويقع عليها أستاذ سحر، لو أنت عايز تحط مثال، أنا دايما كنت بتناقش في الحاجات دي مع معالي المحافظ المحترم اللي هو أكرم جلال من فترة قريبة، وكان بحضور سيادة الفريق أسامة ومجموعة من القيادات الكبيرة في الإقليم، اللي عايز يشوف تأثير المجتمع الجامعي وبناء مجتمعات عمرانية حديثة وقوية، لابد أن يبحث عن تواجد ودور الجامعة. طبعا. بص حضرتك إقليم القناة كان شكله إيه قبل وجود جامعة قناة السويس، صح. وإقليم القناة بقى شكله إيه بعد وجود جامعة قناة السويس بجامعة قوية وفتية مع الفروع والجامعات اللي استقلت منها كلها. طبعا الإعمار والمشاريع التنموية والمشاريع الكبرى والميجا بروجكت اللي الدولة كلها عاملاها، ده بيحتاج بيت خبرة وبيحتاج خبراء وعايز فنيين وعايز خريجين. لن يتأتى إلا بوجود تعليم عالي كويس. تعليم عالي الدولة أول ما فكرت تعوض أهل القناة كلهم عن ويلات الحروب وتحملهم هذه المشقة أثناء الحرب، كان إن احنا نبدأ ننشئ جامعة، وكانت نظرة مستقبلية جيدة بصراحة. فأنا جيت هنا 87، إسماعيلية 87 غير إسماعيلية 2025 خالص. أكيد. طبعا كزحمة وسكن وشوارع كانت أهدأ كثيرا بالنسبة لنا كمعيشة. لكن تطور المشاريع الاستثمارية والمناطق الصناعية الحاجات دي كلها ارتبطت كتير بتطور ونشأة الجامعة. الجامعة السنة الجاية إن شاء الله زي ما أنت سعادتك بنحضر لاحتفالية كبيرة جدا جدا تليق بالحدث اللي هو 50 سنة على نشأة جامعة قناة السويس. الجامعة بدأت بأساتذة عظام من كل الجامعات المصرية، بشكرهم جميعا وأقبل على رأسهم جميعا اللي عايش فيهم ربنا عز وجل يديله الصحة والسعادة وطولة العمر، واللي قابل وجه كريم بنقول له يعني جميلك على راس الجامعه وعلى راس كل منتسبيها، سواء الاستاذ الدكتور عبد المجيد عثمان رحمه الله، الاستاذ الدكتور عبد المجيد، الدكتور احمد خضير رحمه الله، الاستاذ الدكتور احمد ديودار، الاستاذ الدكتور فاروق عبد القادر، ويدي طولة العمر للي عايشين يعني، والدكتور سعيد الشامي طبعا، الاستاذ الدكتور احمد شكري، الاثنين كانوا زراعه برضو توفوا، ربنا عز وجل يرحمهم برحمة الواسعة. ربنا يرحمهم. طيب يا فندم، يعني بما اننا بنتكلم عن الجامعة وفروع الجامعة اللي اصبحت جامعة مستقلة، فنتطرق بقى لملف الجامعة الأهلية. صحيح. يعني وهل في جديد في الجامعة الأهلية؟ هو الجامعة الأهلية تحس ان احنا شبنا بسرعة او كبرنا وعجزنا بسرعة، لان احنا ما بقيناش بقى جامعة اباء، احنا بقينا جامعة اجداد. يعني الاباء اللي هي جامعة العريش وبورسعيد والسويس، اصبحنا جامعة لها احفاد اللي هو جامعة اسماعيلية الأهلية. وليه احنا سميناها اسماعيلية الأهلية؟ ده الاسم ده اللي اقترحه سيادة الرئيس شخصيا. احنا كنا مسمينها جامعة قناة السويس الأهلية. فسيادة الرئيس تعويضا لأهالي الإسماعيلية عشان خاطر يبقى في جامعة باسمهم، فاقترح اسمها جامعة الإسماعيلية الأهلية في شرق القناة في مدينة الإسماعيلية الجديدة. الجامعة أنشئت بقرار جمهوري سنة 22، بدأت الدراسة في العام الأكاديمي أو الجامعي 22-23، واستمرت حاليا. احنا عندنا خلاص اعتمدنا نتيجة الفرقة الثالثة بالجامعة الأهلية الأسبوع الماضي. الدفعة اللي داخلة سنة رابعة السنة دي هتتخرج منها المرتبطة بكلية التجارة الدولية واللغات اللي هي البرامج البيزنس والتسويق الرقمي والإلكتروني واللغات. باقي الكليات كلها هتتخرج السنة اللي بعد القادمة لأنها كلها مرتبطة ب5 سنوات دراسية زي الهندسة
طبعا، والتمريض هيتخرج هندسة السنه، والتمريض السنه الجايه برضه هيتخرج، والعلوم الصحيه. لكن الطب، طب الاسنان، العلاج الطبيعي، الصيدله، الهندسه، كلهم العام بعد القادم ان شاء الله. الجامعه جامعه انا اتمنى ان انت تشوفيها يا استاذه سحر وتزوريها. حاجه تليق قوي بالدوله المصريه الحديثه. الجامعه من الجيل الرابع، جامعه سمارت يونيفرستي، حاجه شيك قوي يعني. احنا شايفين الجامعه يا فندم اهي قدامنا كده، حاجه المكت. جميله يعني. ده المكت احنا فخورين بوجود هذا الصرح في بلدنا اسماعيليه. لا ان شاء الله ادعوكم خلال فتره بسيطه ان شاء الله تشرفونا في الجامعه الاهليه. الجامعه الاهليه مشروع بيوضح قد ايه الدوله المصريه مهتمه بالتعليم العالي والبحث العلمي، خاصه في المجتمعات اللي الدوله حط عليها امال كبيره في التنميه. طبعا تنميه المجتمع المصري والاقتصاد. منطقه اقليم القناه وسيناء منطقه واعده، منطقه لها مستقبل واعد في المشاريع الاقتصاديه والتنمويه في الدوله. ايوه. فاعتقد احنا عندنا منطقه اقتصاديه لقناه السويس، والمشاريع بتاعتها محتاجه برامج متخصصه ومميزه. ايوه. كان عندنا جالنا كثير من الضيوف في المنطقه، كلهم اثنوا على الجامعه بانشاءاتها، ببرامجها، بالكواليتي حتى بتاعه التدريس والمتابعه والارشاد الاكاديمي فيها. سياده الوزير زارنا مرتين، سياده الفريق اسامه راح حوالي 3 مرات او 4 مرات. وبالمناسبه انا بحييه الفريق اسامه لانه هو رئيس مجلس امناء جامعه الاسماعيليه الاهليه. معنا كمان بيضم في البورد بتاعها سياده المحافظ اكرم جلال، اللي هو اكرم جلال. وزارها طبعا زار الجامعه مرتين 3 سياده اللي هو اكرم جلال معايا المحافظ، وكان مبهور بان ده مجتمع متكامل يعني. طبعا قدامها مدينه سكنيه كبيره بناخد فيها 8 عماير عشان ان شاء الله نبدا نفرشهم خلال الفتره القادمه. نواه لمدينه جامعيه عشان نؤسس لمجتمع في هذه المنطقه. مجتمع متكامل، مش مجتمع جميل بس، مجتمع متكامل، لان الناس هتبدا تسكن وتشتري وتستثمر لما طلبه الجامعه تسكن وتستقر في هذا المكان. صحيح، ويبقى مجتمع عمراني جديد. واضافه لمحافظه الجامعه. كان فيها تحدي شويه يا استاذه سحر في البدايه، لان طبعا انت عارفه شرق القناه، وكان احنا بدانا في نهايه العمليه الشامله المرتبطه بمكافحه الارهاب في سيناء. فالحمد لله ربنا عز وجل اكرمنا، وكان بالتعاون مع قياده الجيش الثاني وامن المحور والامن الاجهزه الامنيه. الطلبه مرونه في المرور، ذهابا وعوده، جايبين لهم اتوبيسات على اعلى ما يمكن. البرامج الدراسيه كويسه قوي، انتظام الدراسه بشكل جيد جدا. جميع الفعاليات اللي كانت بتتعمل في الجامعه الام بيتعمل منها نسخه كوبي افضل منها داخل الجامعه الاهليه. يعني هل في تعاون ما بين الجامعه الحكوميه والجامعه الاهليه في المناهج وفي اعضاء هيئه التدريس يا فندم؟ ده سؤال كويس. في اعضاء التدريس في كل ما هو متاح داخل الجامعه الام يساعد الجامعه الناشئه الوليده. احنا بنقول عليها حفيد، ما فيش حد بيسيب حفيد يعني. صحيح. فكل ما هو متعلق بالمعامل والتجهيزات والاساتذه طبعا في علاقه وثيقه. ودايما معالي الوزير المحترم الاستاذ الدكتور ايمن عاشور وزير التعليم العالي والبحث العلمي بيقول احنا الجامعات الاهليه جامعات فيها استقلاليه لكن مرتبطه بالجامعه الام. طبعا مرتبطه ومنفصله مع الجامعه، ولها استقلاليتها ولها خطتها الدراسيه والخطه الماليه بتاعتها. لكن في نفس التوقيت لا ستظل الى الابد مرتبطه بالجامعه الام. هتجيبي كوادر منين؟ من الجامعه الام. من الجامعه الام يعني اعضاء هيئه وعندنا وفره من اعضاء التدريس عالي الجوده وعالي الكفاءه ان هم يقوموا بالتدريس المواد الدراسيه والعملي بتاع المستشفيات. عشان تبني مستشفى في هذا المجتمع شرق القناه انت عايزه لك مش اقل من عده سنوات. والمستشفى دلوقتي عايزه لها مش اقل من 10-15 مليار جنيه عشان تعمل المستشفى. طب انا عندي مستشفى جامعه قناه السويس احد اكبر المستشفيات الجامعيه على مستوى الدوله. طبعا احنا هنفتح الملف بتاعها برضه. اهلا وسهلا. طبعا على راسي من فوق. فاذا كل هي مرتبطه ومنفصله، مستقله صحيح بالكوادر الاداريه بتاعتها، بمجلس الامناء، بالسياسات بتاعتها، بالبوليسي بتاعتها، لكن في نفس التوقيت مرتبطه بالجامعه الام. لان انا عندي 4000 عضو هيئه تدريس في الجامعه الام. هتجيبي كفاءات اعلى من كده منين عشان يدرسوا للطلبه؟
وعندي وفره وعدد جيد جدا ومؤهل على اعلى مستوى في كل كليات الجامعه. فبالموظفين بالمناسبه بالموظفين بتوعها واخدين من افضل العناصر الموجود في الجامعه الام، نقلناهم ندب كلي الى الجامعه الاهليه يؤسسوا نظام اداري قوي يقيم هذا الصرح العلمي الكبير. يعني بيؤسسوا تاريخ يا فندم. هو طبعا ما انا بقول لحضرتك ازاي اقليم القناه كان شكله ايه قبل جامعه قناه السويس. نفس الوضع ان شاء الله نتذكر هذه الجلسه وربنا يطول في عمرنا كده بعد 5 أو 10 سنوات واكلمك ونقول لك شفت مجتمع الاسماعيليه الجديده في الشرق كان شكله ايه قبل نشاه الجامعه وبعد نشاه الجامعه وبعد استقرار الطلبه هناك والمعيشه هناك. لكن هل بتواكب الجامعه الاهليه يا فندم احتياجات سوق العمل سواء على المستوى المحلي او الاقليمي؟ ده كان توجيه، ده سؤال. استحاله نبدا جامعه انشاء جامعه جديده اذ لم يكن لها بوليسي او سياسه واضحه. سياده الرئيس في اجتماعه معانا في المجلس الاعلى للجامعات كان بيتكلم عن الجامعات الاهليه ان البرامج بتاعتها تكون مختلفه عن برامج الجامعه الام عشان ما يحصلش دبليكيشن. صحيح هيحصل دبليكيشن كده في بعض البرامج الاجباريه يا استاذ سحر. طبعا يعني مثلا الطب هيدرس هنا غير هنا؟ لا طبعا استحاله. الطب واحد. الطب الاسنان. لكن نقدر نطور في برامج في مجال الزراعه، مجال الصناعه، مجال الهندسه، البرمجيات، علوم الحاسب، عندك التجاره، البيزنس، الاسواق الماليه الناشئه، البورصات، كل هذه المجالات تستطيع ان تقيمي وتنشئ برامج تخصصيه جديده او برامج بينيه بين كثير من الفروع او العلوم. تقدر تطلعي برامج بينيه بين الهندسه والطب والحاسبات والمجال والعلوم والزراعه. كل البرامج دلوقتي بقت بينيه. معظم البرامج التخصصيه اللي هي البيور بتاع زمان اللي هو انا بدرس بيزنس يعني بيزنس كل مواد بيزنس لا ما بقاش موجوده خلاص. فسياده الرئيس كان مأكد ان البرامج لابد ان تكون جديده فيها احتياجات السوق العمل. برامج بينيه. انا محتاج ادرس صحيح طب لكن محتاج اكون واخد جزء مثلا مرتبط بالهندسه بسيط، العلوم الانسانيه شويه، الزراعه مثلا ممكن يدرس زراعه بس ياخد معاها البرمجيات. لان دلوقتي بقى كتر الزراعه في العالم كلها بقت سمارت اجريكلتشر، الزراعه الذكيه عشان نوفر ميه ونوفر مبيدات ونوفر عماله ووقت ومجهود واسمده ومعاملات ما قبل الحصاد وما بعد الحصاد كلها مرتبطه ببرامج تكنولوجيه ما كانتش بتدرس ايام ما كنا احنا بندرس في الزراعه لكن بقت موجوده في العالم. اللوجستيات، السفن والتسويق الرقمي والاسواق والبورصات، كل هذه هي برامج البرمجيات والذكاء الاصطناعي. صحيح. ده اول برنامج احنا انشأناه في الجامعه الاهليه. طبعا. اذا لا البرامج كل البرامج المتاحه في الجامعه الاهليه غالبا مختلفه كليا او جزئيا. صحيح مش في بعض التخصصات. يعني الطب اسس الطب البيزك ساينس بتاع العلوم الطبيه هو واحد طبعا أكيد. لازم يدرس هنا زي ده في كل العالم واحد يا دكتور. لكن تقدري تفتحي برامج في القطاع الطبي متناسقه او متداخله، برامج بينيه مع كليات وقطاعات اخرى عشان تواكب سوق العمل. صحيح متطوره طبعا. طيب. تسمح لنا نفتح ملف المستشفى الجامعي وتطوير المستشفى الجامعي والخدمة الصحية للمجتمع المحلي. واحنا خلي بالك احنا في اسماعيلية كنا بنعتمد اعتماد كلي على المستشفى ولا زالت الاحصائيات بتقول كده. اصلا مستوى الدولة بالكامل عندنا من 60 ل 70% من الخدمة الطبية بتقدم في المستشفيات الجامعية، مش جامعة قناة السويس بس. يعني ثقة المجتمع المحلي سواء في اسماعيلية او غير اسماعيلية كبيرة جدا في اساتذة الجامعات وفي المستشفيات الجامعية. انا ما بزكيش جامعة قناة السويس، انا بزكي كل المنظومة المرتبطة بالمستشفيات الجامعية. جامعة قناة السويس المستشفى الجامعي انشئت سنة 93 يا استاذ سحر. هي كانت الملاذ تقريبا الاكبر والامن لابناء الاسماعيليه وابناء الاقليم بالكامل سينا والثلاث محافظات بتوع القناه وجزء كبير من محافظه الشرقيه المتاخم لمحافظه الاسماعيليه. لانه على ما يوصل مدينه الزقازيق لا هو يوصل الاسماعيليه يكون خد علاج وكشف ورجع قبل ما يوصل الزقازيق، وده امر طبيعي. صحيح. وحقهم على انهم يتعالجوا. جزء من دمياط كمان بياخد عندنا خدمات صحيه، جزء من القاهره بيجي عندنا عشان برضو ان البوبوليشن عندنا مش بالكثافه العاليه فيقدر يجي دوره الويت الليست بتاعه يكون اسرع. يعني ممكن ياخد خدمه طبيه هنا في خلال اسبوع، يعني يكون عمل العمليه بتاعته وربنا شفاه وعافاه ورجع لبيته واهله وهو لسه ما جاش الدور عليه في بعض المحافظات المزدحمه. يعني
طيب المستشفيات الجامعيه انا استلمت الجامعه في ديسمبر 21. نعم. اول اجتماع على الترابيزه زي دي بالظبط في نفس اليوم، اول يوم دخلت فيه المكتب مع مدير المستشفيات وعميد كليه الطب والبورد بتاع المستشفيات، لان انا كنت مرتبط ارتباط قوي بالمستشفيات الجامعيه فتره الكورونا. صحيح. انا كان معظم الاساتذه اللي في كليتي، انا كنت عميد كليه الزراعه، اللي كان يصابوا بالكورونا كنت انا اللي بروح معاهم وادخلهم واحجزهم، وكنت متعاطف معاهم انسانيا. كانت فتره صعبه، الحمد لله عدت على خير علينا كلنا يا الحمد لله. فالمستشفى كنت بشوفها كانت بتصعب عليها المستشفى لانها كانت مضغوطه عليها. لم يسمح لها انها تاخد نفسها عشان تطور نفسها مع ضغط المرضى وثقه المجتمع الاسماعيلاوي ومجتمع القناه وسينا وابناء سينا في المستشفيات الجامعيه. فكان فرصه ان انت تخش عمليه تاهيل وتطوير كانت صعبه جدا. صحيح. اول ما جيت نسقت مع معالي المحافظ سياده اللواء شريف بشاره، اللي انا بقول له خالص التعازي في وفاه السيده والدته رحمها الله. نسقت معاهم مع الاجهزه ووزاره الصحه وبدانا نحط خطه، طبعا ومع وزير الدكتور خالد غفار انذاك كان وزير التعليم العالي والبحث العلمي، وحطينا خطه مع الدكتور عادل حسن والدكتور احمد السقا ونبدا ازاي. الدوله موفره الفند وكان الفند موجود في الخطه. الخطه بتاعت المستشفيات كان موجود فيها الفند الخاص بعمليه التطوير والتاهيل. لكن هل عندك رفاهيه الوقت ان يسمح لك بغلق الجزئي او الكلي؟ كان صعب جدا. بس لابد من التطوير ما هو المنظومه كلها كانت انا اسف يعني كنا مقبلين على الانهيار. أيوة. الخدمه الصحيه في الاسماعيليه في المستشفيات الجامعيه. صح. انا بتكلم هنا عن المستشفيات الجامعيه. صح. كان انتهينا من تاهيل المستشفيات المرتبطه بوزاره الصحه وعلى اعلى مستوى. الدوله انفقت عليها كويس، طورتها كويس، حدثتها. شيء الليله كانت المستشفيات الجامعيه. طيب احنا برضو لازم نبنى من الحب جانب علشان خاطر المستشفى تستمر، لان برضو انا مش مستشفى بقدم خدمه صحيه فقط. انا عندي مستشفى جامعي. المستشفى الجامعي بتجرى فيها البحوث العلميه المرتبطه بالمجال الطبي والعمليه التعليميه المرتبطه بتعليم الاطباء اللي هيشتغلوا بكره في السوق. تعليمي. دي المقصود بيها. فانا لازم الطلبه تتعلم كويس والاساتذه تعمل بحوثها كويس علشان تطوير الخدمه الصحيه في الاقليم. بالتنسيق مع الاجهزه في الاسماعيليه ومعالي الوزير الاستاذ الدكتور خالد غفار تم غلق جزئي ونقل الاسره في مباني ثانيه. فاذا كان محصله اذا كان عندي 800 سرير او 900 سرير ظلوا العدد كما هو 800 او 900 سرير حتى الان لم تقل الخدمه الصحيه في المستشفيات، رغم ان احنا عاملين غلق جزئي للمبنى الاتش شيب القديم بتاع المستشفى الجامعي. أيوة. اللي هو على الواجهه بتاعه الشارع الدائري. مدخلين الطوارئ في جزء تاني. داخلين طوارئ في النجاحات التخصصيه، شغلنا مبنى العزل اللي حطينا فيه الجهاز الهضمي والامراض الباطنه الى اخره. الحمد لله والشركه ان احنا الحمد لله خلصنا جزء كبير جدا من عمليه التطوير. وبشر اهل الاسماعيليه واقليم القناه وسينا ان احنا الحمد لله بفضل وجود الدعم المالي، عشان بس الناس بتنسب مفكره ان الجامعه بتجيب الفند ده من الريسورسز بتاعت الجامعه. لا طبعا. احنا عندنا فند قوي ومحترم جدا من الدوله. موازنه الدوله. طبعا. خاص بتطوير وتاهيل المستشفيات. في الاربع سنين اعتقد احنا صارفين فوق المليار جنيه تطوير المستشفيات الجامعيه. الحمد لله بفضل الله خلصنا اعتماد تطوير وتاهيل واعتماد مستشفى التخصصي. وحصل اعتماد لها من حوالي شهر ومضينا العقد بتاعها انضمامها لمنظومه التامين الصحي الشامل. المستشفى التخصصي انضمت للتامين الصحي الشامل. نعم يا فندم؟ نعم يا فندم. فدلوقتي اي مريض في الاسماعيليه يستطيع ان هو يروح ياخد الخدمه الصحيه بتاعته بعد تحويله من مركز طب الاسره اللي هو مربوط عليه. يقدر يقول انا عايز اخد الخدمه الصحيه بتاعتي في مركز الجامعه المستشفى التخصصي في جامعه قناه السويس. ومتعاقدين خلاص مع منظومه التامين الصحي الشامل. ده خبر جميل جدا. عندنا كمان مركز الاورام والطب النووي. ده اكبر مركز في الاسماعيليه واساتذه الجامعه شغالين فيه كويس جدا جدا. طورناه مصروف عليه كويس جدا في العلاج الكيماوي والاشعاعي. وبالتالي انا عندي كمان اساتذه جراحه الاورام، قسم كامل اسمه جراحه الاورام متخصصين واساتذه عالي الجوده. فكده منظومه الاورام متكامله، جراحه علاج اشعاعي علاج كيماوي. المركز هو ايضا يا استاذ سحر تم اعتماده من الجهار هيئه الرقابه والاعتماد الخاصه بوزاره الصحه، تسجيل المستشفيات الجامعيه والمراكز الطبيه.
وعملنا العقد بتاعه مع منظومه التامين الصحي الشامل، وبالتالي هو معتمد ايضا، يستطيع اي مواطن بيسمعنا على مستوى الجمهوريه ياخد الخدمه الصحيه بتاعته في مركز طب الطب النووي والاورام في جامعه قناه السويس. عندنا كمان مركز طب الاسره الخاص بجامعه قناه السويس، اللي هو كان جزء من العيادات القديمه، تم تاهيله على احدث مستوى وبقى اسمه مركز طب الاسره الرئيسي بجامعه قناه السويس. تستطيع ان اي اسره في الاسماعيليه تطلب الانتقال لربطه اللي هو بياخد الخدمه الطبيه الاوليه في مركز طب الاسره، في مركز طب الاسره. نعم. وبعد كده لما يبقى ليه خدمه صحيه متقدمه واعلى يستطيع انه ياخدها في مستشفيات الجامعه او في اي مكان ثاني. بدانا الربط، واعتقد انا كنت متابع مع معالي العميد امبارح او اول امبارح، عندنا ما يقرب من 20,000 مواطن مربوطين على طب الاسره. كنا بنقول في الاول ان هو هيبقى الاولويه لاساتذه الجامعه والعاملين بالجامعه والموظفين باسرهم طبعا. مش موظفين بس، لكن ده غالبا هنفتحه المجتمع المحلي اللي عايز يربط معانا اهلا وسهلا فيه. الثلاثه دول تم اعتمادهم، تطويرهم وتاهيلهم واعتمادهم من الجهار هيئه الرقابه والاعتماد في وزاره الصحه، والتعاقد مع التامين الصحي الشامل يقدموا الخدمه الصحيه بعياداتها الى اخره. وبشرك ان خلال فتره بسيطه هننتهي خلال شهر او 2، هو فاضل بس منظومه التكييفات، هنبدا افتتاح مبنى العيادات التخصصيه. مبنى 5 ادوار، عيادات تخصصيه على اعلى مستوى داخل مستشفى داخل الجامعه، كامبس باين على الدائري. مبنى جديد لسه ما افتتحش. ده مبنى 5 ادوار فيه 72 عياده متخصصه باسانسيرات وبتكييفات، وفيه راوندات تعليميه، قاعات دراسيه كويسه للطلبه. ده يشتغل تخصصي، جراحات تخصصيه ان شاء الله. وان شاء الله اول ما افتتح هنحط له خطه ان هو يشتغل بعد الظهر علشان تخفيف الاعباء الماليه على ابناء الاسماعيليه وابناء الاقليم القناه وسين. عندنا شامل التامين الصحي برضو. طبعا احنا داخل التامين الصحي كل المنظومه داخل التامين الصحي. اسماعيليه مدن القناه الثلاثه دلوقتي جوه المنظومه بتاعت التامين الصحي الشامل. فمبنى العيادات اعتقد قدامنا شهر او 2، بس مجرد احنا نركب الشيلرز بتاعت التكييفات والفانز الفان كويلز بتاعت التكييفات، هنبدا نشغل على طول المبنى يقدر يشتغل عيادات الصبح وبعد الظهر كمان. يعني هيخفف قوي الضغط على منظومه الكول سنتر بتاعت لان حضرتك عارف ان المستشفى الجامعي عندنا في اسماعيليه يعني احنا معتمدين عليها بشكل قوي جدا يا دي ثقه صح. برضه هم فيهم يعني فيها اساتذه دكاتره. صحيح. فبيبقى يعني المريض بيبقى داخل وهو واثق، عنده ثقه، عنده امان، عنده مطمئن. والله هم كل الاطباء في وزاره الصحه طبعا اكيد. انا كنت بتناقش معاكي اوف لاين واحنا قبل ما نخش على اوف اير على الهواء، ان عندنا اطباء كويسين طبعا جدا في كل التخصصات في وزاره الصحه وفي المستشفيات الجامعيه وفي كليات الطب. التعليم الطبي عندنا بخير، التعليم الطبي قوي وقاسي كمان. يعني يعني حتى بقى في موضه الطلبه بقى بتهرب منه دلوقتي، بيقول لك انا عايز حاجه لايت عشان اعيش شبابي واستمتع حياتي شويه. لكن التعليم الطبي عندنا قوي وقاسي والدراسه فيه قويه. هي مهنه انسانيه يا دكتور في المقام الاول. صحيح. لكن هي ثقه المجتمع في العالم كله على فكره. في العالم كله، في المستشفيات الجامعيه اساتذه الجامعات ده امر طبيعي، لان هو المطور المسؤول الاول عن التطوير الطبي في العالم. اي تكنيكس جديده، طرق عمليات، اجراء عمليات، اشعه، تحاليل، غالبا القائم بها البايونيرز فيها دائما بيبقوا مرتبطين بمجال البحث العلمي في مجال الطب اللي هم الجامعات يعني والمراكز البحثيه. احنا طبعا هنفتح ملف البحث العلمي، لكن هنفتح دلوقتي ملف التعاون مع جهات الدولة، البروتوكولات اللي اتعملت في جامعة قناة السويس لدعم التعليم والبحث والبيئة. ده احد الملفات الكبيرة اللي احنا بنوليها اهتمام عشان خاطر السؤال اللي احنا كنا بنسأله بره الهواء مع سعادتك على تصنيف الجامعات والبحث العلمي الاخر. احد اهم الاركان الرئيسيه والبيلرز الرئيسيه المرتبطه بتصنيف الجامعات هو البحث العلمي والتعاون الدولي وبروتوكولات التعاون والبرامج المزدوجه او الدرجات المزدوجه مع الجهات الاجنبيه او المحليه الفاعله ذات الثقل الكبير. التعاون الاقليمي عندنا في تحالف
مبادره تحالف وتنميه اللي اطلقها سياده الرئيس ووزاره التعليم العالي والبحث العلمي ومعالي الوزير مهتم بيها جدا. عندنا اقليم القناه وسيناء، عندنا تحالف اقليم القناه وسيناء حوالي 13 او 14 جامعه، انضم لنا جامعه التكنولوجيه بتاعه السويدي. فاحنا حوالي 14 جامعه داخل تحالف القناه وسيناء. عندنا بروتوكولات تعاون في كل المجالات، تبادل الاساتذه، الباحثين، المعامل، امكانيات المدن الجامعيه، الاشراف، كل ما هو موجود عندي انا بتيحه لهم، الملاعب، الفصول الدراسيه، اماكن امتحانات الاختبارات الالكترونيه، كل ما هو متاح عندي في جامعه او عندي غيري بالمناسبه متاح لباقي الجامعات. البروتوكولات كمان مش مرتبطه بس بالجامعات، لا مرتبطه كمان بتحالفات بحثيه. احنا ممكن نعمل تحالفات بحثيه مع جامعات اخرى او مراكز بحثيه او شركات زي المنطقه الحره احنا متعاونين معاها. المنطقه الاقتصاديه احنا شريك اساسي معاها، سواء في كبيت خبره في المجال الهندسي او بالتعاون بتدريب الخريجين والعاملين في المصانع اللي بتنشأ حاليا في الفتره الحاليه. احنا واخدين جزء من مسؤوليه تدريب هؤلاء الخريجين وتأهيلهم ان هم يبداوا الشغل في المصانع بالفعل. كمان عندنا بعض البروتوكولات الخاصه بالتعاون مع الجامعات العالميه. جامعه قناه السويس جامعه عريقه وجامعه كبيره. فطبعا احنا عندنا بروتوكولات تعاون. عندنا بعض احنا شايفين اهو يا دكتور، هو ده بروتوكول تعاون مع ميناء دبي، مواني دبي. واعتقد ده المدير التنفيذي الاقليمي بتاع موانئ دبي. وكان في كليه العلاج الطبيعي امدونا من ضمن البروتوكول كان امداد الجامعه وكليه العلاج الطبيعي، الكليه الناشئه حديثه النشأة. دلوقتي ما بقاش حد بيعتمد على الحاجه القديمه، برامج التشريح الخاصه بجسم الانسان وعضلات والماسلز والفينز والارتريز وايه العظام الى اخره. دي كورس صعب جدا جدا، طلبه الطب عارفين كويس يعني ايه تشريح، حاجه اصعب ما يمكن. فكانوا امدونا بنظام متكامل مرتبط بالاناتومي او التشريح، كان بمبلغ محترم يليق بالشركه ويليق بالجامعه. وحاليا التعاون برضو مستمر معاهم لاستكمال امداد الجامعه في بعض القطاعات المرتبطه برضو بكليه العلاج الطبيعي وكليه الطب ببعض المعامل الحديثه كنوع من البروتوكولات معاهم. احنا بنحب بس ناكد الكلام بالصوره. طبعا احنا عندنا كمان بروتوكولات تعاون مع بعض الجامعات الاجنبيه زي ماستر. ما انا عايزه بقى ندخل بقى، يعني هل في شراكات دوليه مع جامعات اجنبيه؟ طبعا احنا عندنا مثلا في المجال الطبي عندنا جامعه ماستريخ، احد اكبر الجامعات في هولندا. عندنا برنامج الميديكال اديوكيشن ماجستير معاهم مستمر، يمكن اقدم البرامج العلميه المزدوجه في مصر مع جامعه ماستريخ. واعتقد كل سنه سياده السفير الهولندي بيحضر معانا في الجامعه تخريج الدفعه من الخريجين في الماجستير. عندنا 3 درجات مزدوجه في الكليه المصريه الصينيه اللي هي احد المصريه الصينيه ديت كليه مش فريده، مش موجوده. انا اعرف ان كنت حضرتك اول عميد كنت العميد المؤسس فعلا للكليه، وده شرف ليا. اسست كليه المصريه، ودي واحده دائما. انا برغم ان انا بحب الزراعه جدا وتخصصي اللي بعشقه. طيب لكن الكليه جميله. نقدم لحضرتك كده تقرير عن الجامعة أو الكلية المصرية الصينية. طيب عاملين مفاجأة يعني. طبعا. اتفضل. جامعة قناة السويس بالإسماعيلية جامعة عريقة ولدت عملاقة. الكلية المصرية الصينية للتكنولوجيا التطبيقية تم إنشائها عام 2018 على أثر تعاون دولي بين الحكومة المصرية متمثلة في جامعة قناة السويس والحكومة الصينية متمثلة في كلية بكين لتكنولوجيا المعلومات، لتكون كلية على غرار كلية بكين لتكنولوجيا المعلومات على الأراضي المصرية داخل جامعة قناة السويس. كمعيدين بنشتغل تقريبا على ميشن واحده، بنحاول نساعد الطالب دايما ان هو يكتشف هو حابب انهي تراك
خصوصا ان كل قسم هو تراك، في اكتر من تراك بيدرسوا خلال كورسات مختلفة على مدار ال4 سنين. بلس الجامعة من أول دكتور ناصر رئيس الجامعة وعميد الكلية السابق اللي احنا بنفتخر جدا ان هو كان عميد كليتنا، ودكتور تامر نبيل عميد الكلية، ودكتور أحمد سالم وكيل الكلية لشؤون التعليم والطلاب، بيحرصوا دايما على توفير فرص تدريب للطلاب سواء محلي في أكبر الشركات ليها علاقة بتخصصهم. يعني كنت من المحظوظين اللي سافروا مع الطلبة الصيف اللي فات BITC، فده بيخلينا ان احنا نطور من اللغه بتاعتنا، بلس ان احنا نشوف كالتشر مختلفه. فالكليه على مستوى كل الجوانب هي متميزه جدا، فاداره الكليه دايما بتهتم بالمعيد من كل الجوانب، وده بيرفلكت مع الطلبه ان احنا دايما بنحاول نساعد الطلبه ان هم يكونوا متميزين وفعلا عارفين هم عايزين ايه في سوق العمل. اختياري للدراسة في الكلية المصرية الصينية كان من أفضل الاختيارات، وده لأسباب كتير جدا. أهمها إن الدراسة في الكلية المصرية الصينية بتركز على مجالين من أهم المجالات المطلوبة في سوق العمل. أول مجال وهو المجال التكنولوجي، وده بيتمثل عندنا في الكلية في 3 أقسام، وهما تكنولوجيا الاتصالات، تكنولوجيا الإلكترونيات، وتكنولوجيا الميكاترونكس. دلوقتي كل حاجة حوالينا بقت ديجيتال، من أول الموبايل اللي في إيدينا لحد المصانع الكبيرة، فدراسة التكنولوجيا بقت ضرورة لكل واحد عايز يلاقي فرصة كويسة في سوق العمل. لما جات مصر كنت محددة هدفي إني أبي أكمل مجالي في الابتكار، بما إني كنت أتعلم شوية في الروبوتكس في مدرستي، ومن بين الكليات اللي شفتها لفتت انتباهي الكلية المصرية الصينية للتكنولوجيا التطبيقية. حسيت إن فيها كل شيء كنت أبيه، قلت ليش لا خلنا نجرب شيء جديد ومختلف وتطور وتناسب شغفي في مجالي. بأول يوم رحت فيه الكلية حسيت إن صدق هالمكان مكاني، وإن في وايد ناس نفسي بنفس شغفي، وقدرنا نشجع بعض إن احنا نكمل في هالمجال. حسيت إن الكلية مجهزتنا من معامل لأجهزة لدكاترة كلهم موجودين، إن مو بس يعلمونا محاضرات، لا قاعدين نتعلم عملي لسوق العمل ونتجهز لين نتخرج نصير شيء في المستقبل ونعرف إن احنا نفيد المجتمع. زي ما بنقول يا دكتور ناصر فيها حاجة حلوة. انت كده يعني جبت الحنين للكليه والله بجد، يعني ده ايه ده؟ تعرفي ان ايه الجمال ده؟ انا عنصري جدا في موضوع المجال الزراعي، بحب جدا المجال بتاعي اللي هو انا استاذ في كليه الزراعه. ايوه طبعا. كمان بحب تخصصي، منتمي للكليه بتاعتك. ده وكمان تخصصي لحد كبير كنت شاطر كويس قوي في التخصص بتاعي، واسمي ليا اسمي كويس. لكن من ضمن احد افضل الصدف اللي حصلت لي في حياتي ان انا كنت العميد المؤسس للكليه المصريه الصينيه. يمكن عشان خاطر كانت نظره الدكتور ممدوح غراب ساعتها رئيس الجامعه في حينه، ومحافظ طبعا محافظ الشرقيه النصر عشان بتجيد اللغه الصينيه. امسك لها الكليه الصينيه عشان خاطر كان البروتوكول التعاون. وبمناسبه هذا البروتوكول ما كانش الفضل فيه لجامعه قناه السويس بس، ده كان قائم بروتوكول تعاون باشراف مباشر من سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي. وكان تعاون مع الرئيس الصيني شي جين بين ومع مؤسسه مصر الخير، وبدايه المشروع من 2014. فضل هذا التعاون يمشي قدام كده في بروتوكول التعاون والامضاءات والتوقيعات، والمشروع هيمشي ازاي والمباني فين وهنطور المباني ازاي ومين هيطور المباني الى اخره، لغايه لما نضج. مسكت انا عميد الكليه المؤسس في اعتقد مايو 2018. المصريه الصينيه. مسكتها حوالي عميد سنه ونص تقريبا او سنه و4 شهور. اسست العام الدراسي الاولاني وتاهيل وتجهيز المباني وفرش المباني بالديسكات الطلبه بالكمبيوترات ببعض الاجهزه والمعدات البسيطه اللي تقدر تخلص سنه اولى. وكان اول تاسك ليا دايما باستمرار كان بيجي لي من ايامها من الاداره العليا من الجامعه او من الوزاره او من الاجهزه المتابعه للمشروع، لان كان بيحظى باهتمام سياده الرئيس. ان المشروع ده المجال اللي الدوله رايحه له في الفتره القادمه، ودي بدايه النواهي، يا اما تو بي او نوت تو بي، يعني زي ما بيقولوا يعني لازم ننجح. فكان في بروتوكول تعاون مع الجانب الصيني ب10 مليون دولار لتوريد اجهزه ومعدات الكليه المصريه الصينيه. خلصت وبعدين رجعت عميد كليه الزراعه تاني في 2019.
كملت الجامعه مشت في المشروع. لما جيت رئيس جامعه في 2021 كان اول حاجه ان احنا نبدا نشتغل اعاده احياء سرعه الايقاع بتاع الكليه المصريه الصينيه. اجتمعت مع السفير الصيني اكتر من مره، ووزاره التعاون الدولي ووزاره التعليم العالي وبعض الاجهزه الفاعله في الدوله المصريه، بحيث ان احنا نسرع من رتم اللي انت عارفه فتره اللوك بتاع العالم في فتره الكورونا. حصل توقف من موضوع توريد الاجهزه والمعدات. لما حصل ضغطت بشده بصراحه. يعني الدكتور تامر جايز يكون قال لك في احد اللقاءات والله الدكتور تامر نبيل بيقول لي انه الدكتور انا ما كنتش بفكر اللي في المشروع ده، مش مخلي في نفسنا حاجه هو الكليه يعني بالعاميه كده قال لي فعلا يعني هو مهتم جدا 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 لاقصى درجه بالكليه المصريه الصينيه. خلينا نتفق ان احنا محتاجين كثير من التخصصات في الدوله المصريه عشان ننهض بالقطاع الانتاجي والقطاع الخدمي والمشاريع التنمويه الكبيره، الميجا بروجكت اللي في الدوله. اولها المجال التكنولوجي. الصين تفوقت على العالم وشغاله كويس قوي في المجال الاقتصادي بسبب انها عندها ايدي عامله مهره. سيبك من ان هو سعره كبير، سعره عالي ولا سعره او الوجنز بتاعه او التكلفه او الاجره بتاعته او المرتبات بتاعته عاليه او منخفضه. لا مش ده الاساس. حضرتك لو شفت على الديبيتس الموجود في العالم دلوقتي بعد التعريف او التعريفه الجمركيه بتاعت الرئيس ترامب، كان التحدي بين شركه ابل ورئيس ترامب ان الايدي العامله الماهره لا تتوفر الا في المجال في السوق الصيني. صحيح. مش المرتبات زي ما الناس بتظن ان العماله في الصين لا رخيصه. لا ما بقتش رخيصه على الاطلاق. يقال ان العماله في لكنها ماهره، الايدي الماهره. هو ده فكره المشروع بتاع الكليه المصريه الصينيه. انا عايز يبقى عندي عماله وفنيين عالي الجوده هيشدوا الاقتصاد المصري والمصانع المصريه لقدام. الثلاث برامج الدراسيه اللي موجودين عندنا تكنولوجيا الميكاترونكس، الالكترونيات، وتكنولوجيا الاتصالات. يبقى اتصالات، ميكاترونكس، الكترونيات. دول اهم ثلاثه محطوط السيلابس بتاع والكريكولا الماده العلميه وتوصيفها باجراءاتها بالانشطه داخل كل حصه وكل محاضره وكل قاعه درس عملي محدده من الجانب الصيني. مش عايزين جانب نظري كتير او جانب ديزاين كتير. ده ديزاين يدرسه طلبه هندسه، لكن صحيح. الكليات التكنولوجيه تدرس جزء من العلوم الهندسيه ممكن يكون 30% او 40%، لكن 60 او 70% عمل يقدر يمد ايده يصلح اي حاجه ينجز. الولاد عاملين عربيات كهرباء، عاملين اللي هي كواشف الالغام والى اخره، عاملين روبوتات، عاملين درونز، عاملين برامج متعلقه بالذكاء الاصطناعي الخاصه بقراءه الاشعه نفسها، كل حاجه، عاملين مواقع الكترونيه، دعايه، اعلان، حاجه فوق الرائعه. انا استضفتهم بصراحه، فانا فخوره بيهم جدا. هم كمان مبدعين، الطلبه عندهم ابتكار وابداع. انا هقول لسعادتك على حاجه استاذ سحر. انا كنت في الصين حوالي 6 شهور او 7 شهور بنخلص اتفاقيه مع الجامعه اللي احنا عاملين فيها توأمه علشان نجيب البرنامج الرابع الخاص بتطوير وانتاج البرمجيات في الكليه المصريه الصينيه. احنا عندنا 3 برامج، انا عايز الرابع وعايز الخامس وعايز السادس. طبعا، لان ده اللي هيطور الجامعه وهيطور المجال التكنولوجي في مصر. وتؤهلهم لسوق العمل حالا فور التخرج يا فندم. اصل هو هيشتغل، هيمد ايده على طول. فبقول له كان هو من ضمن البروتوكول ان هم بياخدوا مبلغ معين على كل برنامج في كل عام، خليتهم تنازلوا عنه. طيب بس البرنامج الرابع مجاني. طب هايل. فبقول له ليه ما بتعملوش جامعه مصريه صينيه كبيره على غرار الجامعه الامريكيه بتاع. قال لي انا عندي ما هو انجح من الجامعه المستقله المصريه الصينيه. قال لي عندي الكليه المصريه الصينيه. الله. اكبر مشروع ناجح مع الصين على مستوى العالم. تخيلي الكليه بتاعتنا دي اكبر مشروع ناجح تعليمي على مستوى العالم مع الجانب الصيني، وبيفتخروا بيه جدا. ولذلك قال ان احنا نقدر نشيل القيود على الفيز اللي كانت تندفع على الحقوق الملكيه الفكريه الخاصه بالمقررات الدراسيه والبرامج الدراسيه، وهيدونا كمان البرنامج الرابع لان انا عندي كل الادوات والمعدات والاجهزه
الادوات اللي تسمح لي ان انا اعمل رانن للبرنامج الجديد بدون تكلفه كبيره عليا. لان الادوات موجوده يا فندم. شبه موجوده. شبه موجوده. والمكان الحمد لله كنت بوفره الاسبوع اللي فات. المكان بتاع البرنامج الرابع او المبنى اللي هيبقى فيه البرنامج الرابع موجود. طيب. فمثل هذه البرامج او الكليات المتميزه نعم من حوالي سنه اتورد لنا الاجهزه والمعدات 500 مليون جنيه. تم عمل انستليشن لها وتركيب لكل الاجهزه والمعدات بالكليه المصريه الصينيه. كل اماكن مكيفه، اجهزه ومعدات على اعلى مستوى. كان عندي زياره الاسبوع اللي فات من احد الجامعات الصينيه الكبيره اللي انا متخرج منها، قال لي عفوا الاجهزه والمعدات دي مش موجوده عندي في جامعتي في الصين. ما حضرتك بدات ب 10 مليون 10 مليون دولار هنا ب 500 مليون. طبعا فهو ده انجاز كبير يا فندم. ميزه الكليه بقى بعيده عن اللوجستيات وتجهيز المعامل، ان هو عندك جزء البراكتيكال كبير جدا 70%، جزء النظري 30%، بالاضافه ان الطالب بيتعلم علوم هندسيه كويس، علوم تكنولوجيه كويس، وبياخد لغه صينيه. فالمستثمر الصيني اللي بيجي حتى لو انت مش بالكفاءه العاليه، في افضل منك، هنفترض ان انت كفاءتك الكباستي بتاعتك 80% وفي حد تاني 90%، بس انت عندك اللغه الصينيه 40%، هو عنده زيرو. لا هياخدك انت، لان عنده امل ان انت فيري بوتنشال ان انت تشتغلي معاه وتطوري مستواك التكنولوجي او صحيح. طيب دلوقتي احنا هنفتح مع حضرتك برضو ملف مهم جدا دكتور ناصر، هو ملف البحث العلمي وتطوير البحث العلمي في جامعه قناه السويس. ده احد الشواغل في الجامعات المصريه كلها. نعم. واهتمام الدوله مش بالتصنيف. لازم نفرق بين حاجتين يا استاذ صاحب. الجامعات لابد ان تكون قاطره التنميه. ما ينفعش الدوله تصرف على جامعات، وده الفكره على فكره اللي احنا دلوقتي الدوله بتتبناه، وسياده الرئيس ضاغط وداعم فيه جدا. احنا بنصرف كويس على البحث العلمي عكس ما يقال. نتمنى ده. الوزاره كمان معالي الوزير الدكتور ايمن عاشور ضاغط قوي في موضوع ربط البحث العلمي باحتياجات السوق المحلي والمجتمع والمشاريع التنمويه الكبيره اللي موجوده في المناطق المحيطه. وعندنا شبه توجيه شديد ان كل المشاريع البحثيه اللي بتتم في الجامعات لابد ان تكون مرتبطه ارتباط وثيق بين المجتمع المحلي. البيئي. يعني لانها جامعه بيئيه. يعني هي طبعا مش موضوع جامعه بيئيه بس كمان. يعني انت دلوقتي بتعملي البحث عشان تترقي اخد لقب استاذ جامعي، ولا البحث بتاعي ليه هدف تنموي؟ الاثنين. لازم الاثنين. الاثنين طبعا. بس انه الاكثر سموا واهتماما وفائده للدوله يخدم المجتمع. ان هو يخدم المجتمع. البيئه بتاعتي طبعا. يخدم المجتمع. الترقيه هي نظره حق اصيل للاستاذ. صحيح. لكن هنفترض ان انا عملت بحث عظيم وحطيته في الدرج وبقى ما اتطبقش او ملوش اهميه تطبيقيه، ايه اللي هيعود على الدوله؟ طيب يبقى البحث لما يبقى مرتبط بقضايا المجتمع والمشاريع التنمويه وبالمشاكل الموجوده في الاقليم. صحيح. والحلول، ومرتبط بيقدم حلول لمشاكل حقيقيه بيعاني منها محافظ الاقليم او القياده السياسيه او القياده التنفيذيه اللي موجوده في المنطقه. عندي مشكله صرف صحي، عندي مشكله هندسيه، مشكله بيئيه، مشكله ميه، طاقه، الحاجات دي كلها لما تعملي بحث علمي تطبيقي مرتبط بحل مثل هذه المشاكل وتترقي، اهلا وسهلا. طبعا انا ما عنديش مشكله. لكن الدوله ما تصرفش على بحث علمي عشان ترقيتك ويتحط في الدرج، لان الدوله كده ما استفادتش بحاجه. صحيح. هي ليه الدول اللي اتقدمت لان البحث العلمي عندها اتقدموا بالبحث العلمي يا فندم. الجزء الثاني ان البحث العلمي لابد ان يكون له تمويل من خارج الدوله. ايوه، من خارج دولاب الموازنه العامه للدوله. بمعنى ايه؟ لازم يكون في تمويل من القطاع الخاص، من الشركات، من الاجهزه التنفيذيه. ايه المانع ان يكون في مشاريع كبيره في الجامعه عندنا بتقدم حلول معينه مموله من المحافظه، مموله من رجال الاعمال، من الغرف التجاريه، بس البحث العلمي من الشركات بيمول من موازنه الدوله. انا يعني للاسف الشديد للاسف الشديد وانا اقولها ان هو يمول بنسبه كبيره فوق 90% من موازنه الدوله. طبعا. لو رحت للصين مثلا، انا كنت في الصين بدرس، وكل الزمايل اللي كانوا في اوروبا وامريكا وروسيا الى اخره واليابان طبعا، فوق 70-80% من البحث العلمي بيمول من القطاع الخاص والشركات الاستثماريه والناس اللي عندها مشاكل صناعيه. بيجي لك للجامعه يقول لك انا عايز باحث واثنين وثلاثه يشتغلوا على النقطه دي. هتدفع لنا كام؟ هدفع كل التكاليف اللي انتم محتاجينها، ويعمل سبونسر شيب لمعامل ويصرف على معامل، هو اللي هيستفاد مش انا. صحيح.
ما انا حليت له المشكله، بقى انا اقول له البرودكت اللي انت كان عندك فيه مشكله معينه انا حليته بالطريقه الفلانيه، بيطبق هو كده. استفاد ولا ما استفادش؟ استفاد، والدوله استفادت، استفدنا طبعا، وخففت من الضغط على موازنه الدوله. اما ان احنا نظل مرتبطين ارتباط كبير بان البحث العلمي مرتبط بموازنه الدوله، ده للاسف الشديد هو اللي عامل جاب كبيره جدا بين البحث العلمي في مصر واي دوله عايزه تنطلق. لابد من دعم البحث العلمي في الجامعات والمراكز البحثيه في كل ارجاء الدوله بالقطاع الخدمات، القطاع الانتاجي والشركات ورجال الاعمال والغرف التجاريه واتحاد المصدرين والصناعيين الى اخره. مفيش شك ان الجزء التمويل يبقى موجود من الدوله، ده جزء اساسي عشان يبقى فيه استقلاليه وثقه واستمراريه وضمان استمراريه كبير يا فندم، وضمان استمراريه البحث العلمي طبعا. لكن احنا الجزء تحالف وتنميه اللي احنا كنا بنقول عنه يا استاذ سحر في بدايه اللقاء بيطبق هذه الفكره. احنا قاعدين بقى ما كل تحالف فيه اجهزه تنفيذيه، المحافظه ممكن يكون الهيئه الاقتصاديه لقناه السويس، الشركات الكبيره، الغرف التجاريه، مصنع كبير، المنطقه الصناعيه، المنطقه الاستثماريه، مع جامعه، مع مراكز بحثيه، نقدر نعمل بروجكت كبير يبقى فيه جزء من انفاق من الدوله. الدوله مساهمه، لكن رجال الاعمال يساهموا بجزء، التحالفات الصناعيه الكبيره تساهم بجزء، لان في كل الحالات المنتج اللي انا هقدمه لمين؟ لسيادتك كرجل اعمال او صاحب مصنع. بيتقدم له حل للمشكله. لكن انا اخد ان الدوله هي اللي تعمل البحث العلمي وانا اخد المنتج على الجاهز كرجل اعمال، اعتقد فكر لابد ان يتغير. لابد ان يتغير، ولكن لابد ان احنا يعني نهتم اهتمام كبير جدا بالبحث العلمي يا فندم، لان البحث العلمي ده بيدل، والاهتمام بالبحث العلمي وده بيدل على تقدم الدولة. يعني طول ما الابحاث العلمية متقدمة في الدولة كل ما ده ادى لتقدم الدولة. فالبحث العلمي أنا قلت جزء من تقدم الدول، جزء من ضمان استمرارية البحث العلمي واستقلاليته، لان في بحوث معينة لابد ان تجرى بميزانية الدولة. لكن مش كل البحث العلمي لابد ان يجرى على ميزانيه الدوله. تمام. كويس. فين القطاع الخاص، فين الشركات، فين المصانع، فين المناطق الاستثماريه، المشاريع الميجا بروجكت. انا بقدم لسعادتك خدمه، انت كمستثمر عايز تكسب بس تاخد نواتج البحث العلمي او تشتري النو هاو من الخارج جاهزه وتطبقها. طب ما هو في يوم من الايام هيعطل او هيبقى فيه تغير في النو هاو، او في مشكله في مصنع او في شركه او في آلة، على ما يجي لك الخبير اللي من بره هيكون الجهاز بتاعك او المصنع عطل اسبوع واسبوعين وثلاثه والتكلفه عاليه. لكن لما يبقى في النو هاو جزء منها اصيل من البحث العلمي المحلي، احنا عندنا قصور بالمناسبه كجامعات، عندنا جزء من القصور وعندنا جزء من المسؤوليه المجتمعيه، والدوله عليها جزء، بس رجال الاعمال كمان والقطاع الخاص لابد ان يساهم بالجزء. نرجع للبحث العلمي بقى فين؟ في تصنيف الجامعات، لان كنت تساليني فيه على خارج الهواء. تصنيف. احنا كلنا مؤمنين في الجامعات ان التصنيف ليست هي اخر الغايات عندي في الجامعه. بمعنى في بعض التصنيفات فير انف جيد جدا، وابشرك ان جامعه قناه السويس لاول مره تظهر في تصنيف شنغهاي اللي هو احد اكبر واقدم واعرق واقوى التصنيفات العالميه. جامعه قناه السويس لاول مره تظهر في هذا التصنيف من 901 ل 1000 كرانك الجامعه، وده تصنيف عادي فوق المحترم. طيب ده انجاز يا دكتور. طبعا. في تصنيفات تانية من 501 زي التايم هاير اديوكيشن. كل ده مش هو الغايه بتاعت جامعه قناه السويس يا استاذ سحر، هو وسيله لتطوير السمعه الاكاديميه للجامعه، لان السمعه الاكاديميه للجامعه لما بتتطور وتتحسن تقدر تجيب لطلاب وافدين، تعدل لي الميزانيه بتاعتي، تزود لي السمعه، اقبال الاساتذه الاجلاء على مستوى العالم يشاركوا في مؤتمراتك، يقبلوا طلابك الدراسات العليا عندهم في معاملهم، يعلموهم كويس. دي بيتيح لك لما دلوقتي انا داخل في منافسه مع سعادتك على مقعد واحد لطالب دراسات عليا، هنفترض في هارفارد، هياخد الطالب من جامعه من التوب 10 ولا التوب 100 ولا التوب 1000، ولا ياخد جامعه غير مصنفه؟ لا مش هياخد جامعه غير مصنفه على الاطلاق. هيتحيز للجامعه لانه هيجي لي خريج
معتمد قوي، جامعته لها اكاديميك ريبيوتيشن عالي، لها سمعه اكاديميه عاليه. فاحنا في جامعه قناه السويس الحمد لله التصنيفات دلوقتي يمكن في كل حتى السي دي جيز كلها المرتبطه باهداف التنميه المستدامه كلها مساهمين فيها. عندنا التصنيف بتاعنا بيتحسن فيها كويس قوي، لكن مش هي الغايه. دي الغايه، لا مش احنا مش باصين لها ان ديت لازم نجري عشان بالعكس احنا عندنا الاتش اندكس والعلماء المصنفين في ال 2% الخاصه بالتصنيفات العالميه والنسب المعترف بيها وتصنيف الجامعه والاساتذه المرموقين، كل ده بيتحسن بصوره جيده جدا. تصنيف الجامعه في معظم التخصصات السبجكت الطبيه والزراعيه واللايف ساينس والعلوم والصيادله عاليه جدا، لكن قد يكون في بعض الحالات التصنيف خادع، برغم ان انا الاصول اقول ان ده كويس جدا والجامعه بتتحسن، لكن انا احيانا دي مش الغايه، لكن ده سبب هي وسيله ترتقي لارتقاء الجامعه وارتقاء المجتمع الجامعي. لكن في بعض العلماء لما تقعدي خارج الاوف اير كده واوف لاين كده ونبقى عاملين قافلين المايكات احيانا تقعدي مع بعض الاساتذه بعضهم غير مقتنع بالتصنيفات بالمعايير ببعض المعايير المرتبطه بالتصنيفات العالميه. وان كان بقول لسعادتك التصنيف في الجامعه الحمد لله السنه دي انا في قمه السعاده، شنغهاي اول مره نظهر فيه. عندنا بعض الفروع المرتبطه بالعلوم التخصصيه لاول مره نظهر فيها وترتيبنا فيها من 200 ل 300 وبعض السبجكتس من 400 ل 500 طبعا. عندنا في التي اتش اي او التايمز هاير اديوكيشن من 501 ل 600. عندنا بعض التصنيفات زي شنغهاي من 901 وده اللي انا سعيد بيه جدا. لان دي اول مره تظهر التصنيف. لان هو اقصى التصنيفات في شروطه. تصنيف قاسي جدا في شروطه ومعاييره عشان تنضم لمثل هذه المنظومه العالميه. التصنيف الاسباني والسيماج والى اخره والاماراتي الى اخره ظاهرين فيها بشكل عربي. على مستوى الدول العربيه تصنيفنا 22 على المجتمع الجامعات العربيه. طيب هنفتح ملف الانشطه الطلابيه يا دكتور، ويمكن ده اخر ملف هنفتحه مع حضرتك النهارده. ماذا عن الانشطه الطلابيه وكيف تساهم الجامعه في تنميه قدرات ومهارات الطلاب؟ ده سؤال كبير. يعني سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي الله يحفظه ويبارك في عمره ومعالي الوزير في توجيهات دائمه، ما بيعديش اسبوع الا بيجي لنا توجيه على احصائيات وانواع الانشطه والزيارات والبرامج المرتبطه بالتطوير المهني والسوفت سكيلز والتدريب العملي والميداني الخاص بالطلاب وبناء الانسان والمبادرات الرئاسيه المرتبطه ببدايه وبدء بتنميه الانسان المصري الى اخره. الموضوع مش مرتبط بس بالخدمات الصحيه ولا التعليم الجيد، لان ممكن يكون عندي تعليم جيد جدا راقي وعندي خدمات صحيه زي المبادرات الرئاسيه المرتبطه ب 100 مليون صحه الى اخره، وعندي انسان صحيح البدن وربنا عز وجل يديمها عليه يا رب كده الصحه والسعاده والهنا، ومتعلم كويس لكنه فارغ من داخله، مش مؤهل بشكل جيد ان هو يتحمل المسؤوليه المجتمعيه والعمل في مواقع العمل او الانتاجيه او بعض الضغوط السياسيه او المجتمعيه اللي هي ظاهره في الاقليم في مثل هذه التوقيتات. وبشرك ان احنا عندنا في جامعه قناه السويس عندنا تم انشاء في خلال ال3 سنوات السابقه مركز التطوير المهني المرتبط بتقديم دورات تدريبيه متخصصه في بناء القدرات الخاصه بالخريجين والطلاب الجامعات تؤهلهم لسوق العمل. صح. احيانا كتير يا استاذ صح سوق العمل مش مرتبط منك بس تكنيكاليتيز او فنيات عاليه، ده مرتبط منك ثبات الشخصيه بتاعتك، تقدري تشتغلي في تيم ولا لا، تتحملي ضغوط العمل ولا لا، ادبيات واخلاقيات العمل. ودي عايزه تدريبات يا فندم. العالم كله دلوقتي ازاي تقدمي ازاي تعملي السي في بتاعتك، تقدمي نفسك في الانترفيو، ثقتك في نفسك ازاي، ما تبقيش قلقانه انك تتعاملي مع ناس غريبه. اصل هو طبعا انت بتشتغلي في مجتمع رجال وسيدات كبار وصغار، اذا ما كانش في عندك ثقه في نفسك وانت بتشتغلي مش هتتحملي مثل هذه الضغوط، هتشتغلي اسبوع 2 3 وتبطلي.
عندنا مركز تطوير مهني بيقدم كورسات متخصصه. هذا المركز كان بالتعاون مع الجانب الامريكي في اليو اس ايد، وبعد الزوبعه الاخيره التي حدثت خلال ال5-6 اشهر الفائته، المركز انتقل تماما دعم مالي كامل من جامعه قناه السويس مثله كمثل باقي المراكز على مستوى الدوله، لم تتوقف الخدمه فيه. عندنا بعض المراكز المرتبطه بالتنميه البشريه الخاصه بالطلبه وبناء القدرات الطلبه، اللي زي دورات اللغه الانجليزيه، الحاسب الالي، المرتبطه بالثقه بالنفس والثقه في المجتمع. عندنا شغل العمل التطوعي كويس جدا. عندنا ان الطلبه حاليا، وانا اقول لك على اخر حاجه اللي كانت امبارح الدوره بتاعتها يوم الخميس وخرجنا الطلبه عندنا في طلبه الجامعه زاروا معظم المشاريع التنمويه العملاقه والقوميه الكبرى على مستوى الجمهوريه، من اول توشكا لغايه مشروع الفيروز في بورسعيد الخاص بالاحواض السمكيه بالشركه الوطنيه. فبيزوروا انا شايفه رياضه برضو يا دكتور، يعني مشاركه في البرامج السياسيه العلميه الترفيهيه الرياضيه. كان زمان باصين الانشطه الطلابيه عباره عن انشطه اجتماعيه ورحلات وكوره والرياضه، صح كده؟ وحفله بتاعت حاليا لا يمثلوا اكثر من 10-20% من الانشطه الطلابيه. وبشرك اول امبارح يوم الخميس كان عندنا لاول مره داخل اي جامعه من الجامعات المصريه الاكاديميه الوطنيه للتدريب التابعه مباشره رئيس مجلس امناء الاكاديميه الوطنيه للتدريب. عملنا بدايه بروتوكول معاهم، وكانوا متخوفين ان هم يعني انت عارفه الاكاديميه لها البرستيج بتاعها، وحاليا بتطلع القيادات الشابه اللي هي بتتبوأ بعض المناصب العليا. ايوه بقى لهم جزء من الشباب المرتبط بنواب المحافظين ومساعدين المحافظين. أيوة. كلهم من البرامج الرئاسيه اللي او نواب المحافظين من البرامج الرئاسيه. دي حقيقه. كان عندنا برنامج كامل اسمه انا ايضا مسؤول. وبشكر معالي المديره التنفيذيه الجديده الدكتوره سلافه الجويلي، وبشكر الدكتوره رشا راغب المدير التنفيذي السابق للاكاديميه. جم الجامعه لاول مره داخل اي جامعه مصريه، وعملوا دوره من الاحد للخميس فوق الوهم. شكروا جدا جدا، قالوا طلبه جامعه قناه ما شاء الله على الانضباط، الاحترام، الثقه بالنفس. عندنا كمان كليه الدفاع الوطني واكاديميه ناصر العسكريه عاملين بروتوكول تعاون معاهم، كل ما هو مرتبط بالحروب الاجيال القادمه والحروب الاشاعات، التخطيط الاستراتيجي المرتبطه بتحديات الامن القومي، لدرجه ان عندنا بعض الطلبه واخدين 5 دورات، وممكن يكون رئيس الجامعه ما عندوش ولا دوره في هذا المجال مع اكاديميه ناصر. فالمجال بتاع الانشطه الطلابيه وتنميه قدرات ولادنا ده مهم جدا. اخر حاجه عايز اعرج عليها في الجزء ده وهو اهتمام وتوجيه سياده الرئيس الشخصيه، اللي هو مرتبط بالطلبه ذوي الهمم واصحاب القدرات الخاصه. في جامعه قناه السويس احنا مهتمين بهم جدا جدا، سواء في السكن او التغذيه او الانتقال او دخول الكامبس بسيارات او دراجات الى اخره مع اسرهم، بالقاعات التدريس المكيفه المجهزه على احدث ما يمكن بالكمبيوترات واللابتوبس. كمان عندنا النهارده حتى واخد تمام قبل ما اخش اعتقد قبل ما اطلع من المكتب على الساعه 4 بانتهاء القاعه الجديده. كنت اعطوهم نعمل قاعه جديده عشان العدد بيزداد. احنا كان عندنا حوالي تقريبا 100 وشويه طالب من ذوي الهمم بالجامعه. السنه دي عندنا فوق ال 700 طالب. والاهم يا دكتور الاندماج مع المجتمع الجامعي، ده المهم. يعني ده معرضهم الدمج مع المجتمع، ده حاجه مهمه جدا يعني. ودمجهم في الانشطه، كل الانشطه الطلابيه، تقديم بعض الخدمات الخاصه بالاعفاء من التجنيد الى اخره. اهم شيء كمان الحفلات والمعارض بتاعتهم بتلقى وتحظى باهتمام. احنا عرضناها على فكره، احنا عرضناها على الشاشه. اصل هو الحفلات الولاد عندهم كمان طاقات جميله كمان طبعا، ومهارات، وهم فنانين ومبدعين وعازفين ومواهب بيقولوا شعر. على فكره فيهم جزء مش قليل بيتعين معيدين في الجامعه في السلك الجامعي، المتفوقين منهم يعني. دكتور ناصر مندور رئيس جامعه قناه السويس، انا بشكر حضرتك شكرا جزيلا على هذا اللقاء الثري الممتع.
مزيد من النجاح والتقدم لحضرتك، مزيد من النجاح والتقدم لجامعة قناة السويس، هذا الصرح العظيم الذي نحن فخورين أنه موجود في محافظة الإسماعيلية بلدنا. بشكرك شكرا جزيلا يا فندم. أنا أخيرا بشكرك يا سحر هانم، وبشكر كل القائمين على البرنامج المحترم بتاع سعادتك، وأتمنى إن احنا نكون ضيوف خفاف على مشاهدي القناة. أكيد طبعا، حضرتك شرفتنا ونورتنا. تسلم يا سحر هانم، تسلم. في التلفزيون يعني. شرف لنا والله، شرف لنا. تسلم. دكتور ناصر مندور رئيس جامعة قناة السويس، شكرا جزيلا يا فندم. شكرا أستاذ سحر، شكرا. مشاهدينا الكرام بشكركم حتى موعد لقائنا بكم وحلقة جديدة من القناة اليوم. لكم أجمل تحيات أسرة البرنامج، أرق أمنياتي، أشكركم لحسن المتابعة وإلى اللقاء.